من بعد نجاح خرائط أرض الحرف اللي عملتهم، عملت خريطة جديدة، بس هاي المرة مختلفة عن كل الخرائط، واللي هي خريطة من لعبة Counter Strike. هاي هي الخريطة اللي ظاهرة قدامكم من اللعبة، وهي الخريطة تبعي اللي أنا صممتها من داخل Free Fire. بداية عملت اثنين من المباني متقابلين لبعض ومتشابهين، وهي حتكون ساحة القتال، وهدول الصناديق الموجودين بمنتصف الخريطة فيك تتخبى وراهم وهن قابلين للتكسير، يعني الخصم بيقدر يكسر لك اياهم. ومثل ما لك شايف في عندك برج على اليمين وبرج على الشمال على الجهة المقابلة تماما للخصم، والخريطة رح تكون عبارة عن AWM فقط، يعني بس قناصات، رح تكون 6 ضد 6. هاي المقر من الداخل، وهذا الاسطوح رح يكون على كل مبنى في اسطوح موجود وفيك تضرب عليه من فوق. للتنويه فقط، الخريطة لسه ما لها شائعة، فكل اللي عليك انك تعملها room لما بدك تجربها وتدخل رفقاتك ضدك وتلعبوها وتنبسطوا. رح اترك لكم كود الخريطة بالتعليقات، ورح احط لكم الباركود، هذا الباركود خده وامسحه لحتى يحولك مباشرة للخريطة. ولهون بنكون وصلنا لنهاية المقطع، لا تقصروا معي بال like وال follow، وبشوفكم بفيديو جديد. سلام.